السوداني يوجه بدخول القطاعات العسكرية الإنذار جيم والتحاق المجازين. تأكيدا لما نشرته اليوم، وجه القائد العام للقوات المسلحة محمد الشيع السوداني بدخول القطاعات العسكرية الإنذار جيم والتحاق المجازين. وأمس الثلاثاء أفاد مصدر أمني بصدور أوامر عليا بدخول قطاعات الجيش حالة الإنذار القصوى ابتداء من اليوم ولمدة أسبوع. وقال المصدر إن القائد العام للقوات المسلحة محمد الشيع السوداني أمر بدخول قطاعات الجيش حالة الإنذار القصوى جيم ابتداء من اليوم ولمدة أسبوع.